أهلين بالصبايا. مرحبا. أها please لا توقفي. بتعرفي إني ما حسيت بالوقت. أنت كيفك؟ حليانة كتير حبيبتي. شكرا إلك، عزفك كتير حلو. مزبوط، أكيد أحسن من نهال. أكيد. شو هالاجتماع الذكوري؟ رنين يا يعني الواحد بالعادة بيتصل قبل ما يجي. اي لا تتضايق حبيبي، انت حلو دائما. وبابا كمان. كيفك عمو؟ مبسوطة كتير بشوفتك. الحمد لله على سلامتك. طبت بعد ما بستيني. عاشق سيء. ترباية مهند. مهند هون؟ ما بعرف، بظن موجود. شو رأيك تضلي اليوم عنا على العشاء؟ إيه رنين اليوم رح تضل عنا. عن جد قلبي رح يوقف من هالمفاجأة، كان لازم تخبريني إياها شوي شوي. في شي يا حلو؟ منيح بابا، كيف استعدادكم للحفلة؟ هلا كنا رايحين نتفق، بدنا نشوف سمر، حابين ناخذ رأيها. رح تساعدنا مو هيك؟ يعني وليش حتى ما تساعدكم؟ شو بابا؟ طبعا بتساعدكم. حلو، خلينا نروح نبدل ثيابنا. Mm-hmm.